خاوتي راهي سخانة اليوم، ان شاء الله انا رايح للبحر، ادعونا معكم الحفظ والسلامة. زندي معايا العباية، خرجت بالشورت ما نقدرش نصلي، والزربية. يا اخويا فتحي، السلام عليكم. واش اخي؟ وين بيها صاحبي؟ تاع بحر اخويا. كيف حالك؟ سلامتك، لاباس؟ مليح؟ لاباس؟ كيف حالك؟ لاباس؟ رايح هكا؟ ولا مانيش حاطه هكا. الله ينور عليك. هكا شوف العورة تاعك. سيك العورة من لهنا. عاود الراجل من الصغر تاعو للركبه. مانيش عارف من الصغر تاعك. ايه، من الصغر تاعك للركبه. ايه، ما كنتش على بالي. الفخذ تاعك هكا العورة تاعك تبان. واش حدير اخي؟ شتني غير انا اخي. بصح même الناس كي تحسي ربي ماشي كاع نحسي ربي، محسوب الناس اللي حسات ربي نتبعوه ولا كيفاه؟ لا لا، ما نتبعوش، حاجة ولا لا. ها تا انسان هكا تمشي قدام يماك هكا ولا تمشي قدام اختك هكا؟ ما نقدرش نمشي هكا قدام يما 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 اختي، نكذب عليك اخي. ولي راهم في الكار ولي راهم في ال train، شفتني غير انا برك هكا. تحاسبوا كاع، كل واحد يحاسب على روحه، بل الانسان على نفسه بصيرة، كل نفس بما كسبت رهينة. هذه هي، كل واحد يحاسب على روحه، تتحاسب على المعصية ويتحاسب على المعصية. النبي عليه الصلاة والسلام، الشاب اللي جا النبي عليه الصلاة والسلام واش قال له؟ قال له يا رسول الله ذلي في الزنا. رسول الله واش قال له؟ جبد له ايه، قال له حديث، ما قالوا لا ايه لا حديث. قال له اترضاه لامك؟ قال لا الرجل. قال له اترضاه لاختك؟ قال لا. قال له اترضاه لخالتك؟ قال لا. كيما انت ما ترضى، ما ترضاش قدام اختك ويماك يلبسوا هكا، ما تلبش قدام خيات وامهات الناس هكا. بارك الله فيك. عيب هكا. بصح السخانه اخي، نقدر كان نلبس هكا السخانه كما راهي 40 درجه اليوم، نلبس الفيستا ونلبس ال casque ونلبس. نسقسيك، نار جهنم اشد حر ولا لا؟ لا. ايه voilà، الله ينجينا. ولو كانت طيحت هكا كيف يصرى لك؟ ايه صاحبي، جاني طايح مخبر. شفت كيفاه؟ وين يدوك، الدويره ولا الجوانفي ولا واش باص؟ ربي يستر خلاص. ربي يستر. بصح الانسان ياخذ بالاسباب، الاسباب تاعك تستر روحك، دير ال casque، تلبس لبسه تاع ال moto، الناس قادرك، موطاري قادرك، براجي قادرك، تولي انسان بالطبع. والله واش نقول لك، ضربتني بسيف يا اخي. ان شاء الله ربي يهديك، احنا ما كنا والو نصيحة، لا خير في امه لا يتناصحون ولا يقبلون النصيحة. تجاري خويا، ننصح خويا اليوم وانت تنصح غيرك، وبالك تروح بعيد ان شاء الله. هذه النصيحة ان شاء الله ندعو عليها الاجر. اخي اصبر غير هنا ما تروحش، راني جاي. شتني بزاف بزاف على بالك. يا خير ان شاء الله. صح. اخي الله يبارك صاحبي، بسم الله ما شاء الله. بارك الله فيك. هكايا بركة صاحبي. بارك الله فيك، بارك. وربي يحفظك على النصيحة. امين واياك ان شاء الله. يحفظك. قال عز وجل قال كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. هذا انا وياك ومع بعضنا بعض، امر بالمعروف وتنهوا عن المنكر. بارك الله فيك، ربي يحفظك. بارك الله فيك، الله يحفظك. ان شاء الله كاع يقتدوا بك ان شاء الله. بارك الله فيك. فيك بركة. ربي يحفظك. الله ينورك. السلام عليكم. الله فيك. الله يعزك. ربي يحفظك. السلام عليكم.